Salam خوتي, j'espère que vous allez bien. معكم زكي جيم دي زاد. رانا في دوزيام جور تاع رمضان. j'espère يكون تخليكم بالصحة والهنا. اليوم السوجي تاعنا هو لا مسكولاسيون في رمضان, بلوتو لي زونطرينمون لونطرينمون في رمضان. في رمضان امبوسيبل تزيد في لاماس مسكولير تاعك, باسكو كاع نهار ما تاكلش, وفي الافطار عندك 8 سوايع, و 8 سوايع امبوسيبل تاكل فيهم 5 ريبو باش تزيد في لاماس مسكولير. دونك ريغلاها من راسك امبوسيبل. اش تقد دير في رمضان؟ تقد تنشف, لا بلوبار ينشفو في رمضان باسكو ما تاكلش كاع النهار. تعاونك باش تنقص البوا ولا ماتيير غراس, ولا تقد تغاردي لا ماس مسكولير تاعك, تسيي تغارديها ما تنقصش في لو بو, تغاردي بلو ميم بو. دونك كيفاش شنو هو الميور طون باش تاع اونطرينمون في رمضان؟ دونك هو ساعه قبل الافطار. بغات تنشف, بغات تغاردي لا ماس مسكولير تاعك, دونك عندك ساعه قبل الافطار. شحال تريني؟ عندك ما بين 40 مينوت ماكسيموم 45 مينوت. كيفاش تريني اكزومبل نقولوا عندك سيونس تاع باك, نضاري تريني كي تكون فاطر, تريني نقولوا دير 7 اكزرسيس, دونك تردهم 5 ماكسيموم 6, تنقص ب 2 اكزرسيس ولا 1 اكزرسيس. وفي لي سيري تنقص ب 2 سيري, نقولوا كنت دير 4 سيري تردهم 2 سيري على حسب الانرجي تاعك. كي تكون فاطر في الافطار, كي تكون في الايام نورمال تكون دير نقولوا اكزومبل, هادي نعطيك اكزومبل, تكون ترفد بالانرجي تاعك 100%, تكون ترفد 100 كيلو في ديفلوبي كوشي 50 منه 50 منه. دونك في رمضان تخدم بانرجي تاع 60%. اكزومبل اذا كنت ترفد 100, كي تردها 60% تولي 60 كيلو, 30 منه باش تنقص, باسكو الكور تاعك كي تخدم يسحق غليكوجين اللي هو تعطيه لك الكبده. سيانتيفيكمون تعطيه لك الكبده, الغليكوجين يجيبه من الكارب. الكور تاعك يردوه غلوكوز يتخزن في الكبده يولي غليكوجين. كي تتريني الكور تاعك الكبده تعطيك غليكوجين, هادي باش تغاردي لا ماس مسكولير تاعك. دونك تسحر بالكارب باش كي تتريني ما الكور تاعك يعطيك غليكوجين. بالعكس اللي باغي ينشف ما ياكلش بزاف كارب, باسكو كي ياكل شويه كارب كي يكمل الجليكوجين اللي في الكبده تاعه, الكور تاعه شنو يولي مشحن لا ماتيير غاز, دونك ينشف فاسيلمون. الكور تاعه يكمل الجليكوجين من الكبده يولي يدير الكور تاعه من لا ماتيير غاز مشحن, عبيها ينشفو بالخف. وعبيها يقولك ما ترينيش بزاف في رمضان, باسكو كي تكمل هذيك لا ماتيير غاز يولي ياكل من الميسكل, عبيها تنقص, عبيها الماكسيموم تاع الاونطرينمون يكون 45 مينوت. دونك دروك زعما نقولوا باش واحد باغي يغاردي لا ماس مسكولير تاعه باش يلقى يتصحر, قلنا الاولى بالكارب, وكاين ان كومبليمون اليمونتير يعاونك اللي هو كازين. شنو هو بروتين, هذا كازين فيه 20 غرام تاع بروتين, 9.6 تاع امينو اسيد اسونسيال و 1.6 تاع سكر غار, هذه في السكوب الواحد. دونك شنو هو كازين هو مكمل غذائي اصل تاعه بروتين بطيء الهضم. اكزومبل كي تسحر به, نقولوا تسحرت به, هو راه في كاع النهار راك تخدم هكا وهو راه ينهضم بشويه, تسمى يقعد يعطيك الحق تاعك تاع بروتين كاع النهار وانت صايم. ولا باغي ثاني تكاردي لا ماس مسكولير تاعك, نقولك تعاون ثاني بالكرياتين. دونك سكوا كرياتين كومبليمون اليمونتير اللي يعطيك, هو اللي يدير لك الماء في الميسك. يقول لك الماء بالك تسمع بها, يقول لك يقول لك كاين واحد عنده الماء بزاف في الميسك, هذاك يستعمل بزاف كرياتين, خاطر كي تستعمل كرياتين راح تشرب بزاف الماء. troisième كومبليمون اليمونتير باش تغاردي لا ماس مسكولير تاعك مور اونطرينمون, غيتعاون بلاواي. هنا تشوف كاتبين هاي كواليتي, هذا ماشي ايزوليت تحقق كي تبغي تنشف. هذا انا باش ايفيتي لك غينر, خاطر غينر اسمح لي هاد الكلمه كي تاكله شغل راك تولي فيه كبش, تقعد غير تسمن, خاطر فيه غروند كونتيتي تاع الكارب والسكر, مي كونتيتي تاع بروتين تجي ناقصه. تقدر تصنع غينر وحدك, تخلوه سوجي واحد اخر. قلنا باش تغاردي لا ماس مسكولير تاعك, دونك مور اونطرينمون تعاون بسكوب تاع لاواي ماشي ايزوليت. دونك واحد باش ينشف غادي يستعمل كومبليمون اليمونتير, يستعمل لاواي ايزوليت ايزوليت. ديفيرونس بيناتهم هذا هاي كواليتي اوبتيموم نيوتريشن مكتوبه, في الايزوليت ما تكونش مكتوبه, تكون غير او ان.
ولا الماط هاود او ان اي او ان وهادي ايزوليت هادي باش تنشف جينيرالمون تقعد بازي في السحور بازي على الكارب بصح ما تاكلش بزاف وما تاكلش بزاف في الفطور، ما تاكلش شاميه هادوك ايفيتيهم. باغي حاجه حلوه ولا كل تمر ولا فاكهه ولا شوف كي دير. دونك جو بونس السوجي تاعنا بروجي يكمل. دونك بغيت نزيد غير حاجه، رمضان قبل ما يكون شهر تاع اونترينمون يكون شهر تاع عباده. معليش لا حبست اونترينمون شويه ولهيت شويه العباده تاع ربي، خاطر رمضان ماشي باش تنقص بو، رمضان باش تعبد ربي. دونك جيسبر نكون فيتكم في هذا الفيديو، تلاقوا في بروشين فيديو. ايوا صافطكم.